يا صباح الفل عليكم والهنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده بقى ان شاء الله هنعمل مع بعض كده فيديو ان شاء الله يعجبكم. بس يا ريت قبل ما ندخل في الفيديو تفاصيل الفيديو تحطوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش. النهارده بقى كده هنعمل مع بعض شويه حاجات كده. المفروض ان انا نازله ليه بقى؟ اختي جايه من البلد، وطبعا بقى بما ان اختي جايه من البلد تلاقوني اقوم كده ابقى شاطره ونشيطه كده، واعمل اللي ورايا في ثواني في ثواني كده، جري جري عشان اروح اقعد معاها. فطبعا بقى علشان جوزي ما يقوليش ان انت اختك جت من هنا وانت بقى بقيتي مكبره دماغك من هنا ومش عارفه ايه من هنا. وعارفين انتوا الحاجات دي، اكيد انتوا عارفين التفاصيل دي. لما كل واحده بتبقى رايحه كده عند امها بناخد كده يعني نشيد الصباح الجميل ده. فانا بقى ما بديلوش فرصه. ايوه انت لوني كده مقفله كل حاجه. فقلت بقى على ما هي ان شاء الله تيجي بالسلامه اقوم اعمل اللي ورايا. نيمت البت سيله وقلت يلا بقى كده اقوم اديها. على ما خرجت من الاوضه وحطيت التليفون على الستاند وبطبق الغسيل زي ما انتوا شايفين، لقيتها صحت. بتنام كتير قوي البت دي، بتنام كتير قوي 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 قوي، بقلق عليها من كتر النوم. انا عماله اقول لها يا بنتي هو انت في ايه؟ انت حد مسلطك عليا؟ والله العظيم دي ما بتكملش 5 دقايق، 10 دقايق. يوم ما بتطول قوي وتكون سحبت واقلق عليها اخش اطمن عليها تبقى نيه نص ساعه. يعني عارفين انتوا، مش فاهمه ايه ده. المهم بقى قلت لهنا انا هشيلها شويه وانتي تشيليها شويه على ما نخلصوا اللي ورانا علشان ننزل، لان ياسين مش موجود. لما بيكون ياسين موجود بيبقى هنا وياسين بيبدلوا فيها مع بعض، لكن غير كده بقى انا متدبسه فيها انا وهنا للاسف. دخلت بقى خير اللهم اجعله خير على الاوضه بتاعتهم، لقيتها عباره عن مزبله، حرفيا زريبه، مزبله، عفانه، نتانه، كل ما تتخيلوا، كل ما تعنيه الكلمه من معاني الحاجات المش نظيفه. قلت لها ايه ده يا هنا، انت ازاي قاعده في الاوضه بالمنظر ده؟ هي بقى علشان ولاد خالتها جايين بيقعدوا يلعبوا بورق كده يعملوه يعني على هيئه فلوس ومش عارفه ايه، فكانت قاعده بقى بتجهز للعبه، فكانت مخليه الاوضه زي ما انتم شايفين كده. قلت لها يلا بقى قومي لمي الزباله اللي انت هتعملي فيها دي علشان انضف الاوضه قبل ما ننزل. بصوا رياكشناتي كلها ان انا بقول لها انت ازاي قاعده كده، ازاي سايبه المنظر ده؟ لان هنا ما بتسيبش بصراحه الاوضه توصل للمرحله السيئه دي، تلاقوها بتروقها على طول. فقلت بقى بما انها كده مش نظيفه خالص اغير بقى الملايات بتاعتها وامسحها ونفضها واظبطها كده تظبيطه كويسه. وطبعا هي بتعمل معايا وانا عماله بقى اتت فيها وعماله ازل فيها كل شويه. هي معفنه ايه يا بت ده يا منتنه لما كرهتها في نفسها يا عيني، كل شويه لا شايفه الاوضه، شايفه مش عارفه ايه. اخر ما زهقت قالت يا ماما خدي انت شيلي السيله وانا هعملها انا ما عنديش مشكله، يعني انا هنضفها. انا كنت قاعده بحضر حاجات اللعبه بتاعتنا وهقوم اعملها. قلت لها لا، ما هي لما توصل لكده والموضوع يوصل لكده يبقى انا ما عرفتش اربي، مقفوره انا صح؟ الاداء اوفر. ادائي اوفر صح يا جماعه؟ انا عارفه ان انا ساعات بافور كده. المهم بقى الاوضه بتاعتي كنت مرتباها، وكنت شايله بقى السجاده بتاعه المطبخ التانية، كانت مش نظيفه عايزه اغسلها، فرش الحمام. المهم انا روقت الاوضه بتاعتي، ما كنتش عامله حسابي ان انا اصلا هصور صراحه يعني انا روقت الاوضه وغسلت المواعين ومسكت الحمام صبنته، ومش في دماغي ان انا اصور، عارفين. لكن لما لقيت بقى ان انا همسك الاوضه كده هعملها، يعني انا كنت بحاول الم الدنيا بسرعه عشان انا نازله. فقلت لها لا تعالي بقى نصور فيديو، بدل كده كده احنا الموضوع هيوسع كده وهنعمل كذا حاجه، فتعالي نصور فيديو كده مع بعض. اديتها الريشه وقلت لها رتبي بقى الارفف دي. وهنا كنت بوريكم العروسه دي اللي انا جبتها لها في عيد ميلادها، اللي هو كان 23/12 اللي فات ده. العروسه دي جبتها ب 140 جنيه، تخيلوا 140 جنيه. انا كنت متحسره وانا بدفع تمن. مستغليها قوي، بس هي بتغني وبتتحرك، يعني ايديها بتتحرك زينا كده. يعني في مفاصل الكوع لوحده بيتحرك والكبشة الايد بتتحرك كل حاجة يعني، عشان كده هي غالية شوية ومش بتتكسر كمان. فقلت يلا مش مشكلة، يعني هو كل سنة مرة لما بنجيب لعبة يعني مش مشكلة. انا بضحي اليومين دول يا جماعة، يلا مش حكاية يعني. جبت الملايات وفرشتها. طبعا هنا كانت مختارة، هي هنا قاعدة بتقول لكم عايزة تعمل قناة هي وياسين لوحدها. فبتقول لكم انت حابيني اعمل قناة لوحدي، يعني اعمل فيها انا وياسين تحديات والعاب والكلام ده.
فطبعا انا رافضه الفكره وهي نفسها تعملها. قلت لها ممكن اسمح لك تعمليها في اجازه المدرسه الكبيره، بس هتصوري فيها في الوقت ده بس. لا بصي يا ماما، هو انا مش عايزاها ولا انت فيها ولا بابا فيها ولا ياسين فيها ولا حتى سيلا فيها، انا عايزاها لوحدي. البت دي مؤدبه، البت دي مؤدبه. فهي عماله تقول لكم ايه رايكم، كانت واقفه كده قدام الكاميرا بتشرح لكم يعني انا نفسي اعمل قناه يا جماعه لوحدي، ايه رايكم؟ شفتوا السفله؟ بتقول لكم لوحدي، مش عايزانا فيها. يا بنتي ده مش هتنجح غير لما انا اظهر فيها يا بنتي واحط بركتي. يا ماما انت عبيطه. انا معايا بركه كفايه. تقول لكم انا معايا بركه كفايه. فانا رافضه الموضوع عشان مش عايزاها يعني تتمسك بيها وتهمل الدراسه والكلام ده. بس هي قالت لي لو وافقتي يا ماما انا هعمل فيها في الاجازه الكبيره بس. قلت لها ان شاء الله، نظام ان هي بتسلي وقتها يعني. المهم بقى كده فرشنا الملايات. بصوا والله الاوضه بتروق ازاي، الاوضه بتنضف يعني شكلها بيبقى نظيف. وهي وسيله انا ده كله مش واخده بالي غير في المونتاج بكتشف مواهب قاعدين بيعملوا ايه. انا مش فاهمه، انا شغاله مع نفسي وهم شغالين برضو مع نفسهم، كل واحد في وادي زي ما بيقولوا. بصوا بقى كده الجو كان ساقع جدا اليومين دول، الجو ساقع قوي يعني. انا بفتح كده بس الشقه كده ساعه ولا حاجه الشبابيك عشان اهوي، وتلاقوني اروح قافله تاني لان فعلا حرفيا الجو تلج. بصوا الاوضه بقت زي الفل اهي. خرجتهم هما بقى كده بره ورحت كنستها وجبت الجردل برضو ومسحتها كده بشويه ميه واوكس كده، نعنشتها بقت زي الفل. خلاص خلصت وقلت هسيبها بقى كده علشان تنشف واروح اشوف حاجه تانية اعملها. ما خدتش اصلا ربع ساعه يعني، كانت الاوضه زي الفل. والله انا لما بقوم اتنشط كده الشقه كلها ما بتاخدش ساعه تنظيف اصلا يعني، وتلاقي الدنيا رايقه وجميله وزي الفل. وانزل اخرج ابقى نازله كده وانا راضيه عنها، الله نظيفه كده وزي الفل كده. وترجعي اول ما تفتحي باب الشقه تلاقيها نظيفه، فالواحد بيكون مرتاح نفسيا. انا اظن ان كل الستات بالمنظر ده مش بس انا. هنا بقى كنت سيبت شويه ميه كده على البانيو وحطيت فيهم شويه كلور، بس عايزه اقول لكم ان الكلور ده كان مركز قوي لدرجه ان انا لما حطيت ايدي فيها صباعي كده اتفتح، عارفين انتوا من كتر ما هو مركز. فما عدتش هجيب الكلور السايب المركز ده تاني، او هجيب اللي هو الخفيف شويه. ده مركز قوي حتى ايده ايدي ريحتها كلور في الوقت كتير، ايدي فيها ريحه الكلور مع اني غسلتها كويس جدا بالميه. نقعت بقى هنا فيها الفرش بتاع الحمام لميته، وكمان نقعت السجاده دي كده شويه على ما رحت عملت حاجه تانية وسبتهم كده شويه. وبعد كده جيت دعكتها بالفرشه على طول نطفت وبقت زي الفل. ودعكتها بقت قشطه كده. بصراحه الكلور على قد ما هو قوي ولكن القلوب البيضه ديت كانت طبعا متوسخه لان دي بتاعه المطبخ، وانتوا عارفين بقى المطبخ بيبقى هرسه كتير، فالقلوب دي كانت متوسخه خالص. ولكن لما دعكتها دعكه كويسه كده نطفت وبقت زي الفل. وكمان فرش الحمام دعكته وجبت الكوتشي بتاعي كده، استغليت الميه ان هي فيها اريال وكلور غسلته برده كده بالمره. طبعا الحمام انا كنت مصبناه غسله البانيو والقعده والحوض والمرايات ومخلياه زي الفل. سبتهم بقى كده يتصفوا ودخلت طبعا المطبخ غسله المواعين. قلت بقى لما المها كده بالمره علشان خاطر بحب قوي ان المطبخ يكون رخامات كده ما فيهاش حاجه ولما المواعين وكل حاجه بحس برواقه. لكن حتى لو انا غاسله المواعين وسايباها على الرخامه كده بحس ان الدنيا مكركبه، فاهميني؟ قلت المها كده بالمره. انا عايزه اسالكم، هو يا ترى انا لوحدي اللي لما بتكون اختي جايه او كده بحب ان انا ببقى نشيطه كده واخلص كل حاجه اللي ورايا بسرعه واروح لها بسرعه، ولا ايه؟ مش عارفه، ولا يمكن عشان بقت عايشه في البلد وما بشوفهاش كتير فبقى الاحساس ده عندي. اكتبوا لي برده في الكومنتات، بس انا بظن انه كله كده يعني. بعد ما خلصت بقى كده قلت ادعك الرخامه بتاعه المطبخ، والبوتاجاز طبعا نضيف انا غسلاه يعني. وكمان مش هشيل السجاده، هكنسها بس كده لان انا كنت لسه شايلاها امبارح وانا ما عملتش اكل اصلا، فالمطبخ كان نضيف. دعكت الحوض طبعا على طول بدعكه بعد ما بخلص المواعين. وده كان الروتين بتاع النهارده، سهل وبسيط جدا وما فيهوش اي افتكاسه يعني. احنا ما الا ان احنا بنشجع بعض. طبعا اللي موجود لحد هنا من الفيديو، والفيديو لو عجبكم او استفدتوا منه او اتنشطتوا منه او خدتوا منه حتى طاقه ايجابيه ولا حتى حاجه بسيطه جدا، يا ريت ما تبخلوش عليا كده بلايك علشان يرفع لي الفيديو، تبدا القناه ان شاء الله تتشاف وتبدا القناه تتعرف عشان انا زهقت منها. خلاص بقى كده اهوت
ده كان الاخر. ودخلت على جبت المقشه زي ما قلت لكم، كنست الارض كده كنسه كويسه، كان في فتافيت بسيطه كده مكان الرجلين يعني. ودخلت الحمام، شلت السجاده على حرف البني وعلى حرف الايد الحنفيه كده، حطيتها تتصفى هي وطقم الدواسات بتاعه الحمام. وقلت بقى دول لما ارجع ان شاء الله يكونوا صفوا الميه فيهم خالص ابقى انشرهم. بشكركم على متابعه الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله اشوفكم في فيديوهات تانية كتير.